الصباح يا رمضان. أي شهر هذا؟ إنه شهر رمضان، إنه شهر مضاعفة الحسنات، إنه الشهر الوحيد الذي ذكر في القرآن باسمه، إنه شهر الرسالة فقد أوحى الله إلى نبيه فيه، إنه الشهر الذي نزل فيه القرآن، إنه الشهر الذي نزلت فيه الكتب السماوية على الأنبياء من قبلنا، إنه شهر الصيام فلم نؤمر بصيام شهر غيره، إنه شهر القيام فلم تشرع التراويح في غيره، إنه شهر الاعتكاف وملازمة المسجد، إنه شهر البر والتعبد، إنه شهر الجود والصدقة، إنه شهر مجاهدة النفس، إنه شهر فتح أبواب الجنة 8 وغلق أبواب النار 7، إنه شهر مغفرة ما تقدم من الذنوب، إنه شهر الصبر والمجاهدة، إنه شهر ليلة القدر وعظيم الأجر، إنه شهر الشكر على إدراك الصيام والإعانة عليه، إنه شهر إجابة الدعاء، إنه شهر السبق إلى الخيرات، إنه شهر العتق من النيران، إنه شهر رمضان. رمضان يا خير الشهور عيوننا ترنو إليك ودمعهن صبيب، بك أيها الشهر الكريم حياتنا تصفو برغم جراحنا وتطيب، ويا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. وهمت سحائبك الندية رحمتان، فعشوشبت من فيضها الأزمان.